خليجية باللهجة الخليجيه. Bon، باش نتفاهموا، ما نعرفش بزاف نهضر بالخليجيه، بصح معليش. ابيك تطلقني الحين، الحين تطلقني، ما ابي اشوف وجهك ابدا. لا هايلة. يا هايلة. نايف ولا نواف ولا ما نعرف كي يسموه. ميرسي بلاكيت، هايله. نروحوا casting واحد اخر. سورية تستقبل راجلها اللي هذا وندخل الدار. سورية تستقبل راجلها هذا وندخل الدار، تحط له الله الله. اهلين حبيبي. كيف لونك؟ تعبان اليوم؟ حضر لك شي تاكله حبيبي. عبالك باقي له. مرتاح حبيبي؟ والله غير هادو هما اللي يدخل دارو في سوريا، والله غير ولا باز باه تدخل تهضر ليه، تهضر معاه هكاك. شفتي؟ حلوه، واش تسحق حبيبي؟ هذيك كيما قالت المراة، هما غير حبيبي حبيبي والداخل. دخل Alors جزيريه تمنشر مع صاحبتها في واحدة في العرس. منشر. منشر. هذه حنا نعرفوا les Algériens يروحوا للعرس، même العرس ماشي مليح حد critiquer. ما نعرفش، bon mais bon. صح، ديري لنا باللهجة تاع الشرق. هاي انت من الغرب، ديري لنا باللهجة تاع الشرق. خلطتوها لي. خليها بالعقل، ديريها كيما بالجزيرية. تحبي بالجزيريه. منشر في صاحبتها. اه. D'accord. ايه، شفتيها كيفاش راهي لابسه؟ هذا goût هدايا، اوف dégueulasse. نروحوا واحدة اخرى الاخرانيه. تونسية تعلم وحده recette تاع الكاطو. تسمى كاش وحده تونسية تعلم طاطا حبيبه la recette تاع الكاطو. هيا علميني شوية. تونسية ما نعرفش نهضر. انت هكا كيقولوا لها، بلا بالي ما تعرفيش تونسيه. انت محلى زينك. آه. محلاكي حلوه، محلى زينك، هذا هذا ما كان.